لا أجر نبغي لا وساما لا صدى، هي خطوة هي خبرة ورفاق، صارت تطوع راية ووسيلة ولأجله عزم لنا دفاق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الخلق أجمعين. أما بعد، نكمل إن شاء الله النهاردة، وهنخلص المودلز. النهاردة هناخد كانت. كانت أول حاجة بتعبر عن certainty في ال present، تأكيد في المضارع. تأكيد إيه في المضارع؟ تأكيد إن الحاجة ديت ما تمتش، بأكد إن الحاجة ديت لم تتم. السلايد مش باينة، مش باينة عند الكل. في كانت، هي كانت وتحتها الكود. تمام. كانت دي معناها لا يمكن أن. تمام. بتعبر عن إن الحاجة ديت مش ممكن تكون موجودة حاليا. يبقى هنا certainty، تأكيد بالنفي في المضارع. زي مثلا إيه؟ he can't be at home. he can't be at home، لا يمكن أن يكون بالمنزل. هو حاليا مش ممكن يكون فين؟ في البيت. تأكيد بقى إن الحاجة ديت مش موجودة، أو تأكيد نفي. he can't be at home، ولا يمكن أن يكون إيه؟ بالمنزل. أوكي. تاني حاجة اللي كانت بتعبر عن ال prohibition. prohibition معناها التحريم. التحريم والمنع في ال present وال future. present future، مضارع ومستقبل. التحريم في المضارع والمستقبل. زي you can't enter، لا يمكنك أن تدخل في موقع التحريات investigation site. investigation معناها التحريات. you can't enter the investigation site. هنا بقى تحريم، ممنوع انك تدخل المكان ده. برضو certainty في ال past بقى، certainty in the past، التأكيد في الماضي بيبقى can't وبيبقى بعدها ال perfect infinitive. perfect infinitive بتبقى can't have been، أو can't have التصريف إيه التالت. it can't have been David، إنه لا يمكن أن يكون ديفيد who called، الذي إيه اتصل. لا، بيبقى mustn't. تحريف المضارع بيبقى mustn't. اوكي، بيبقى mustn't و can't. it can't have been David، لا يمكن أن يكون إيه ديفيد who called، الذي إيه اتصل. يبقى هنا إيه تأكيد في الماضي. ability بقى نيجي إيه could. could برضه بتعبر عن ability، المقدرة أو الاستطاعة في الباست الماضي. زي I could swim. I could swim when I was 6. when I was 6، عندما كان عمري كام؟ 6 سنوات. could برضه بتعبر عن uncertainty، عدم تأكيد. hypothesis افتراض، عدم تأكيد أو افتراض في ال present. he could be at home، ممكن أو من الممكن أن يكون إيه بالمنزل. حاجة مش متأكد منها، بقول ممكن يكون فين؟ في البيت. افتراضا يعني بفترض إن هو يكون إيه في البيت، أو مش متأكد.
تمام يا جماعة؟ uncertainty hypothesis past عدم تأكيد وافتراض في الماضي بقى بيبقى كيف والتصريف التالت اللي هو ال perfect infinitive بيجي بعدها ال perfect infinitive يبقى ده في ال past. It could have been David من الممكن أنه كان ديفيد who called الذي اتصل من الممكن أنه كان ديفيد ممكن يكون ده كان ديفيد اللي اتصل. He couldn't have given you my number. تمام. He couldn't لا يمكن أنه هو الذي أعطاك أو أعطاك رقمي. جملة ثانية لكن تأكيد بالنفي في الماضي تأكد حاجة نفي في الماضي لا يمكن أنه هو الذي أعطاك رقمي. نيجي بقى لكد بستخدمها في الكريتيسيزم past present future مضارع وماضي ومستقبل نقد criticism. أقول مثلا George could really help you. George ممكن حقا يساعدك. He could really have helped you. إلى بقى كان من الممكن أن يساعدك. كان من الممكن أن يساعدك مضارع أقول جورج ممكن يساعدك أو كان من الممكن أن يساعدك جورج نقاد من سياق المعنى بقى. برضو could بتعبر عن possibility الإمكان الحاجة دي ممكن تكون ممكنة الإمكان في ال past present future بتبقى مضارع وماضي ومستقبل زي I could help you. I could help you هنا مضارع بقى أنا أقدر أساعدك أو بإمكاني أن أساعدك أنا أساعدك في إمكانية بقى أن أنا أساعدك. I could have caught the bus كان من الممكن أن ألحق بالأتوبيس. If I had hurried لو أسرعت هنا تأكيد هنا إمكانية في المضارع هنا إمكانية كانت تتم فين في الماضي. بعد كده could نستخدمها request في الطلب hypothesis الافتراض uncertainty عدم التأكيد في ال present وال future مضارع ومستقبل زي could you help me with these bags please ممكن تساعدني في حمل الشنط أو في هذه الحقائب لو سمحت. permission التصريح أو الإذن present و future مضارع ومستقبل بتكون رسمية في الطلب رسمية. permission التصريح أو الإذن زي could I walk you home ممكن أروح لك البيت أو أجي لك البيت. could I walk you home ممكن أمشي إلى المنزل ممكن أمشي لك للبيت. could I take your book ممكن أخذ كتابك. تمام. could I go now ممكن أمشي الآن. برضه بستخدم could عشان أعرض خدمة offer present و future مضارع مستقبل. I could walk you home أنا أقدر أمشي معاك للبيت بعرض عليه حاجة. I could make you some tea أنا ممكن أعمل لك بعض الشاي عرضه. I could help you أنا أقدر أساعدك في عمل الواجب. لا عرض هنا
I could أنا أقدر أساعدك، بعرض عليه حاجة مش بطلب. برضو بستخدمها في ال suggestion الاقتراح. تمام، لما اقترح حاجة أو أعرض فكرة على حد في ال present وال future. زي إيه مثلا we could go and have a beer somewhere downtown. ممكن نروح ونتناول إيه مشروبات كحولية في مكان ما في وسط البلد. أو we could go to the cinema. We could go to the cinema. يمكننا أن نذهب إلى إيه السينما. We could go to the cinema. We could play football. نقدر نلعب كورة. تمام. prohibition التحريم، نستخدمها برضو في إيه في التحريم بس بتبقى منفية. We couldn't apply. We couldn't apply for a visa because of my parents passed. هنا نفي. تمام. We couldn't enter this room. We couldn't enter this room. تمام. يمكننا أن ندخل هذه الحجرة. تحريم بقى هنا، ما نقدرش نعمل الحاجة دي. اوكي يا جماعة، دي could و couldn't. well had better. had better. had better معناها من الأفضل أن، زي ما قلناها معناها من الأفضل أن، بستخدمها بقى to give advice. to give advice لإعطاء نصيحة. في ال present وال future. present future. you had better leave now. يجب أن تغادر أو من الأفضل أن تغادر الآن. you had better get up early. من الأفضل أن تستيقظ مبكرا. you had better ويجي بعدها المصدر. في بقى have to. have to. have to معناها مضطر لأن. دي بقى ليه necessity الضرورة أو ضرورية. obligation past present future. في الفيوتشر بتبقى I will have to. إجبار بقى I will have to. أنا مضطر لأن study more. أنا أذاكر كثيرا. if I want to pass my exam. إذا أردت أن أنجح في الامتحان. يبقى هنا في إجبار بقى، مجبر إن أنا أعمل حاجة ديت عشان إيه شيء تاني بيجبرني ليه. في الماضي بقى بتبقى had. I had to tell the truth. من I had to tell the truth. أنا اضطريت أن أخبر إيه أو أقول الحقيقة. في المضارع بقى بتبقى have to. تبقى I have to. I have to visit my friend. He is ill. Okay. I have to visit my friend. he is ill. هو مريض. نيجي have got to. have got to هي نفسها have to، بس الفرق في got إن ديت British have to. have got to American. تمام. كلمة pass معناها هنا يجتاز الامتحان. exam اجتاز امتحان أو ينجح في امتحان. تمام. have got to زي have to برضه نفس الاستخدام. sorry folks. I have got to go now. آسف أنا لازم إيه أمشي دلوقتي. ديت يا أستاذ رضا ولا أستاذ رضا دي جرامر عامة مش لسانة محددة. كورس جرامر ده كورس جرامر كامل، تعتبر دبلومة في الجرامر في القواعد. نيجي بقى let دي بستخدمها في ال suggestion
اقتراح. present future زي ايه؟ let's dance, let's play football, let's go to the cinema. okay. uncertainty past present future بستخدم may. he may be at home من المحتمل أن يكون بالمنزل. من المحتمل أن يكون بالمنزل احتمال أو ربما أو قد يكون بالمنزل مش متأكد هنا. it may not have been David هنا بقى نفي في الماضي. تمام. من المحتمل أنه لم يكن ديفيد. من المحتمل أنه لم يكن ديفيد نفي هنا بقى. بستخدم برضو may في الأوفر العرض permission الإذن. لما بعرض خدمة على حد بقول له may I carry your suitcase مدام؟ تسمحي لي أحمل لك هذه الحقيبة يا مدام؟ أشيلك الشنطة لو سمحتي؟ may I go now؟ permission إذن باخد إذن. اوكي يا جماعة. برضو بستخدم may في الريكوست الطلب أو البرميشن زي ما قلت في الإذن أو التصريح. بطلب حاجة من حد بقول له إيه may I make a phone call ممكن أبقى على إذنك أعمل مكالمة تليفونية. may I take your book ممكن أخد كتابك. نيجي بقى may not perhaps بقى للتحريم may not للتحريم. you may not leave until لن تغادر until حتى you have done your homework مش مسموح لك إنك تمشي إلا لما تخلص إيه واجبك. you may not leave until you have done your homework. might might بستخدمها بقى ليه uncertainty عدم تأكيد. uncertainty عدم تأكيد أو حاجة مش متأكد منها. hypothesis افتراض في المضارع والماضي والمستقبل برضو. he might not be at home. he might not be at home. احتمال أو من المحتمل أنه لم يكن بالمنزل. احتمال ضعيف أنه مش في البيت. it might have been David من المحتمل أنه كان ديفيد. تمام. هنا مش متأكد من الحاجة دي. أنا بستخدمها برضو في الكريتيسيزم. النقد. لما أجي أنتقد واحد هقول له إيه you might be more polite ممكن تبقى مؤدب. you might be more polite أنت ممكن تكون مؤدب. تمام. you might have told me you were not coming كان لازم أو من المفترض أن تخبرني بأنك إيه لن تأتي. بنتقده هنا كان لازم تقول لي إنك أنت إيه مش جاي. أوكي. request الطلب. الطلب في present والfuture زي may بالظبط. may I ask you to be more polite ممكن أطلب منك إنك تكون أكثر أدبا أو مؤدب أكتر من كده. أو might may زي might I borrow your book ممكن أستعيد كتابك. برضو might تستخدم للتعبير عن possibility الإمكانية الحاجة الممكنة. I might have caught
the bus. كان ممكن ألحق أو كان ممكن أن ألحق الأتوبيس if I had hurried. لو كنت أسرعت. أوكي يا جماعة. يجي بقى الماست. must بستخدمها بقى للتعبير عن certainty. التأكيد بالظبط في الباست والبريزنت. بأكد إن الحاجة ديت موجودة أو بتتم. زي he must be at home. من المؤكد أنه بالمنزل. all the lights are on. كل الأضواء شغالة. يبقى من المؤكد أنه في البيت. تأكيد برضه في الماضي. it must have been David who called you. من المؤكد أنه كان ديفيد الذي اتصل بك. mustn't التحريم في المضارع بالظبط. prohibition مضارع ومستقبل. nobody must open this file. لا يلزم على أي أحد أن يفتح هذا الملف. you mustn't touch that ming vase. يجب عليك أن تلمس هذه الفازة المينج. نوع من الفازات اسمه مينج. ماشي. تحريم بقى mustn't. زي you mustn't park here. ممنوع أن تركن هنا. need بعبر عنها أو بستخدمها في التعبير عن necessity الضرورة. obligation إلزام. ضرورة وإلزام في past present future. need you speak so loud. يلزم عليك أن أو يجب عليك أن تتحدث بصوت عالي. هنا بقى في النفي نفيها needn't لإلزام بالنفي. Geoffrey didn't have vote. Geoffrey ما كانش لازم أو لم يلزم عليه أن يشتري ملك لبن. كانش لازم يشتري لبن as he had plenty at home لأنه عنده كثير في المنزل. need to دي معناها يحتاج إلى أو ودي أحيانا لا نعتبرها مودلز بس هي بتدخل تبع المودلز. يعني معناها بتديني معنى have to. بتديني معنى have to بس مش زي have to. do you need to speak so loud. do you need to speak so loud. هل تضطر أن تتحدث بصوت عالي. Geoffrey didn't need to لا يحتاج أن buy milk أن يشتري لبن as he had plenty at home لأنه عنده كتير في الثلاجة. تمام يا جماعة. أنا مش بنضع بعدها need اللي هي need to في النفي. need في النفي لا need بس من غير to. في النفي بما فيها needn't لأنها هنا models. ثم بقى need to semi models معناها يحتاج إلى ويضطر لأن يفعل الشيء ده. فلما أجي منفيها بدني تعتبر فعل عادي. تمام. الفرق بين الاتنين من need و need to. need هنا models بيجي بعدها المصدر عادي
يجي بعدها المصدر عادي. تمام. need to بقى لازم بيبقى need to بيجي بعدها برضو ايه المصدر، بس معناها يحتاج إلى، دي معناها يلزم أن. تمام يا جماعة. هنا كفعل عادي، بس هي في المعنى بتديني معنى ايه الإلزام. need to فيها didn't. need to لو ماضي، لو في المضارع تبقى don't أو doesn't. أوكي يا جماعة. نفي need فقط needn't في المضارع. أوكي needn't. need to بقى نفيها في المضارع don't أو doesn't، في الماضي didn't وبعد كده need to. تمام. بالظبط تبع حسب زمن الجملة. need to ما ينفعش تحط بعدها have اللي هو ال perfect infinitive. يعني كمثال هنا لو عايز اخليها في الماضي نخليها مثلا ايه needed to كماضي needed to حطيت لها ايه دي عادي، لكن need مع اخليها في الماضي بجيب معناها ال perfect infinitive. تمام. زي هنا اهو needn't have bought. هنا تعتبر فعل ناقص، لكن هنا كفعل اساسي عادي، كفعل اساسي بس بتديني معنى ايه الالزام او الضرورة. اوكي يا جماعة. ought to يجب ان، بستخدمها بقى في الادفايس، نصيحة، بتبقى نصيحة ضعيفة يعني ايه زي ما بنقول كده كلام في الهوا، بنصحه كده اي كلام. ought to زي مثلا ايه you ought not to open that box بندورة، لا يجب أن تفتح هذا إيه الصندوق يا بندورة. برضه بستخدم ought to في الكريتيسيزم، في النقد past النقد. you ought to be more prepared، يجب أن تكون إيه مستعد أكثر أو جاهز أكثر. visitors أنا بقى في الإلزام، استخدمها في إيه في الإلزام، شبه نصيحة، تعتبر نصيحة بس نصيحة إيه ضعيفة. لا هنا حسب لهجة الكلام فبقول له إيه you ought to be more prepared، واجب عليك إن أنت تبقى إيه جاهز أكتر من كده. نيجي بقى الأوت في الأوبليجيشن الإلزام، بس إلزام بشكل إيه polite more polite. تمام. إلزام في شكل طلب، إلزام مهذب more polite. زي مثلا إيه visitors الزوار ought to have booked their tickets، حجزوا تذاكرهم in advance في البداية. هنا بقى مش هلزمهم بالعافية بقى، مش هلزمهم بالعافية، لكن أنا بقول لهم يا جماعة لازم تعملوا الحاجة دي. we ought to protect the environment، يجب أن نحمي البيئة. prediction تنبؤ. expectation توقع. assumption فرض أو افتراض. he ought to be at home by now، لابد أنه أو يجب أنه إيه في المنزل الآن. بتوقع بقول هو إيه لازم يكون في البيت دلوقتي، أكيد فين أو واجب إن هو يكون في البيت دلوقتي. he ought to have been at home by then، هو كان لازم إيه إنه كان في البيت في هذه اللحظة، لابد أنه كان بالمنزل. prediction
تنبؤات. اوكي، ونفترض انه كان ايه بالمنزل. قصدي المودلز تقريبا بيبقوا شبه بعض في الاستخدامات، في حاجات كتيرة متشابهة في الاستخدامات. اوكي يا جماعة، انا بقى الحاجات دي بستخدمها في الكونفرزيشنز. تمام، فبلهجة الكلام بقى بلهجة الكلام. لكن مثلا لما اقول ايه، لما اقول لواحد آه انت لازم تذاكر بجد، هنا اللهجة ايه؟ الزام. مثلا واحد بقول له ايه، اه لازم تذاكر بجد، هنا ايه؟ لهجة الكلام لازم ايه؟ نصح بالظبط كده. تمام. طب لو اقول مثلا إيه يا جماعة لو سمحتوا، الكل لازم يكتب اسمه لما يدخل المحاضرة، ده هنا ايه بقى؟ الزام بس بشكل ايه؟ مهذب، بالظبط كده. الزام بشكل ايه؟ مهذب. تمام يا جماعة. اوكي يا جماعة، الالزام وايه؟ والنقد. الالزام لما اقول لواحد بلهجة مثلا ايه، انت لازم تذاكر بجد، الزام. لما اقول له بقى ايه، بكلمه كده باستهزاء، اه السلام عليكم ورحمة الله، معلش يا جماعة، نت فصل. تمام كده. نرجع بقى لإيه؟ شال. شال بستخدمها لإيه؟ necessity obligation. necessity obligation، ضرورة وإلزام، بس بيبقى بشكل رسمي. تبقى بشكل إيه؟ رسمي. members الأعضاء shall enter the names of their guests in the book provided. يجب على الأعضاء أن يدخلوا أسماء ضيوفهم in the book provided، في السجل إيه؟ لديهم، أو في سجل الزوار. هنا إلزام بشكل رسمي، إيه؟ صيغة قانونية أو صيغة رسمية. offer بعد كده استخدمها في الأوفر، العرض. لما أقول لواحد shall I copy this document for you، ممكن أنسخ لك هذه الوثيقة. shall I help you with your work، ممكن أساعدك، أو هل يمكنني أن أساعدك في العمل، بعرض عليه خدمة. shall برضه بستخدمها في suggestion، الاقتراح. suggestion اقتراح. shall we throw a party sometime next week، ممكن نعمل حفلة في الأسبوع القادم. throw معناها يرمي، بس throw a party ما ينفعش أقول يرمي حفلة، هنا معناها يقيم حفلة أو يعمل حفلة. تمام. عندنا كالي في الطلب، لكن ده اقتراح. shall we throw a party، يمكننا أن نقيم حفلة. هنا بقى بقول shall we، الفرق بينها وبين في الأوفر أنا اللي بعرض بس، العرض اللي إيه، بعرض بس. shall I copy، ممكن أنا أنسخ. تمام. أنا بعرض حاجة هنا بقى، ممكن أنا أعمل حاجة ديت. لكن shall we، هل لنا أن، أو هل يمكننا أن نعمل الحفلة ديت، ده مش مساعدة بقى. فين المساعدة اللي فيها أو العرض اللي فيها؟ بقترح فكرة.
shall we go to the cinema؟ هل هنا عرض؟ هل يمكننا أن نذهب إلى السينما؟ فين العرض اللي فيها؟ لأن هنا إيه اقتراح بعض فكرة من خلال المعنى. نيجي بقى لشد. شد بستخدمها أول حاجة advise، نصيحة. you should smoke less، يجب أن تدخن قليلا. you should smoke less. برضه بستخدم should في ال uncertainty، حاجة مش متأكد منها، عدم تأكيد. زي مثلا إيه should I stay or should I go؟ يجب أن أجلس أو أبقى أم أمشي؟ أقعد ولا أمشي؟ مش متأكد هنا بقى. unlike would، الاستبعاد أو بعد احتمال حدوث الفعل اللي شرحته إيه إمبارح، استبعاد حدوث الفعل. I'm taking a book with me، سأخذ كتاب معي in case، في حالة إذا I should get bored، إن أنا ممكن إيه أمل أو يحصل لي إيه ملل أو أشعر بملل. احتمال حدوث إيه الفعل بس احتمال بعيد، استبعاد حدوث الفعل. بستخدمها برضه فين؟ في النقد، criticism، نقد you shouldn't be sitting here doing nothing، ده أنا بنتقده بقول له إيه ما تقعدليش كده من غير ما تعمل حاجة، بنقولها كده. لا يجب أن تجلس هنا دون أن تفعل شيء، بنتقده. I should have known better with a girl like you، بينتقد نفسه هنا بقى، يقول كان لازم أعرف إيه أحسن إيه أنت زيك، ينتقد نفسه. I should have done my homework، كان لازم أكتب إيه واجبي. نيجي بقى لإيه should برضه necessity obligation، ضرورة إلزام. you should be on time، يجب أن تكون إيه في ميعادك. تمام. برضه بستخدم should في ال prediction. ربنا يبارك فيك يا رب. شكرا لك. prediction، prediction التنبؤ. expectation أتوقع حاجة. ربنا يبارك فيكم جميعا، أشكركم. assumption assumption افتراض. he should be at home، واجب أن يكون بالمنزل by now، الآن. بتوقع أن يكون في البيت دلوقتي، ده هنا توقع فين أو تنبؤ في المضارع. نيجي بقى للماضي، بجيب بعدها ال perfect infinitive. he should have at home by then. تمام. يجب أنه كان بالمنزل ذلك الوقت. أوكي يا جماعة، يجب أنه كان بالمنزل في ذلك الوقت. تمام يا جماعة. قال إيه should suggestion، بستخدمها في النفي كده في صيغة الاستفهام بس بتبقى إيه برضو اقتراح. shouldn't we have a pizza instead؟ ألا يجب أن نأخذ أو نتناول بيتزا بدلا من ذلك؟ بنصح إيه أو بقول سؤال شكل نصيحة. ألا يمكننا أن أو لا يجب ألا يجب أن نتناول بيتزا بدلا من ذلك؟ أو مش واجب نعمل الحاجة ديت؟ shouldn't we go to the cinema؟
ألا يجب علينا أن نذهب إلى السينما؟ أوكي. نيجي بقى use to. use to معناها اعتاد أن. عادة هنا. دي عادة كانت بتحصل في الماضي، بس دلوقتي إيه؟ ما كانت بتتم في الماضي، لكن دلوقتي إيه؟ بطلت تتم، ما بيعملهاش. I used to hate dancing in those days. كنت أكره الرقص في هذه الأيام. أو I used to play tennis. كنت معتادا أن ألعب التنس when I was in the university. when I was at the university. عندما كنت في الجامعة كنت متعود ألعب الحاجة ديت في الماضي، بس بعد كده إيه بطل. تمام. يبقى بتعبر used to عن حاجة كانت بتتم في الماضي لكن دلوقتي إيه ما بتتمش. well. استخدامات بقى well. أول حاجة prediction. prediction تنبؤ. expectation توقع، أو assumption افتراض. تنبؤ وتوقع وافتراض. that will be Joe. لابد أنه إيه جون، أو بتوقع إن هو ده هيكون إيه جو. you want to have heard the news. لابد أنك لم تسمع الأخبار، أو أنت ما سمعتش، شكلك كده ما سمعتش الأخبار. لابد أنك لم تسمع إيه الأخبار. I suppose أنا إيه كنت بخمن. أنت شكلك ما سمعتش الأخبار، أنا بخمن كده. suppose يعني إيه يخمن أو يفترض أو يتوقع. بستخدم will برضو في ال requests الطلب، لما أجي إيه أطلب حاجة من حد. will you turn off your movies. ممكن تغلق موبايلك لو سمحت. بطلب منه طلب. نيجي بقى الود. ود بستخدمها في الهابت في الباست بقى، عادة في الماضي. عادة كنت بعملها ايه في الماضي. on Sundays في أيام الأحد my parents would always take me. والدي كانوا ايه اعتادوا دائما أن يأخذوني to dance school إلى مدرسة ايه الرقص. اوكي. باليه. فن راقي. باليه. habit في البريزنت مضارع. تمام. Cecil would something like that wouldn't he. سيسل أو الشخص ده بيعمل حاجات زي مثل هذه أليس كذلك؟ متعود يعمل الحاجات دي. تمام. حاجة في المضارع. hypothesis افتراض. افتراض. if I could I would buy a car. لو استطعت لاشتريت سيارة. بيفترض، بيقول لو قدرت اشتري عربية. if I had my wallet. إذا كانت لدي محفظتي I would have bought that book. لاشتريت هذه أو هذا الكتاب. بستخدم برضه في الطلب request. request زي would you please. هل يمكن بعد إذنك لو سمحت move a little. تتحرك قليلا. would you please give me your book. ممكن لو سمحت تعطيني إيه كتابك. أوكي يا جماعة.
زي ما بقول اتاخد شوية، اتحرك شوية. اوكي. طيب ناخد بريك 5 دقايق ونرجع نكمل. اوكي ماشي يا جماعة. معلش يا جماعة، أنا آسف النت بيقطع عندي. ممكن ناخد بريك؟ أوكي بعد إذنكم 5 دقايق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيجي بقى للجزء التاني في محاضرتنا يا جماعة. آه miscellaneous model structure. miscellaneous model structures معناها التركيبات الناقصة المتنوعة. ناخد بقى حاجات متنوعة أو تركيبات متنوعة من المودلز. اوكي. أول تركيبة عندي أو structure CUD plus comparatives. CUD وبعدها صيغة مقارنة. صيغة إيه؟ مقارنة. ديت بتعبر عن ال possibility، الإمكانية. حاجة ممكن أقدر إيه أعملها. This a special use of CUD. ده استخدام خاص بقى. miscellaneous model structures. تركيبات ناقصة متنوعة. miscellaneous يعني متنوع أو متعدد. اوكي. miscellaneous model structures تركيبات ناقصة متنوعة. أول تركيبة عندي CUD plus comparative. comparatives اللي هي أسلوب مقارنة أو صيغة المقارنة. يبقى إيه special use، استخدام خاص لCUD which express possibility، بيعبر عن الإيه الإمكانية والحاجة الممكنة. زي إيه؟ He is an angel. هو ملك. He couldn't be more polite. He couldn't be more polite. لا يمكن أن يكون إيه أكثر أدبا. تمام. be more polite يعني أسلوب الكمباراتيف أهو. We would drink a cup of fresh cow milk. We would drink a cup of cow milk. ممكن نشرب حليب بقري طازة. and lay in the tall grass. ونستلقي أو ننام في الحشائش الطويلة every morning. كل صباح. we couldn't have been happier. تمام. لا يمكن أن نكون كنا إيه سعداء. نيجي بقى ل dare دي معناها يجرؤ على. يجرؤ على. dare or dare to. dare أو dare to معناها إيه؟ means to have the courage، أن يكون لدي الشجاعة. or impudence بقى معناها إيه الوقاحة. impudence يبقى عندي شجاعة أو وقاحة. ممكن يكون شخص جريء في وقح. to do something difficult إن أنا أعمل حاجة إيه صعبة. or dangerous أو خطيرة. أو or something أو شيء ما you have no right to do ليس لديك الحق أن تقوم به. حاجة عملتها ماليش حق إن أنا إيه أعملها. اتجرأت وكان عندي شجاعة ماشي وعملتها وهي مش من حق إن أنا إيه أعملها.
there and there too. The use of there and there too is similar to that of استخدام there و there too زي need و need to. تمام يا جماعة. there is a modal auxiliary. there ديت modal, whereas in there too بينما بقى في there too there بقى functions as a main verb. في there too ديت there هنا فعل أساسي، أما بقى there من غير to بقى there بس هنا modals. أوكي. لما نشوف هنا how dare she criticize us بمعناها كيف تجرؤ على أن تنتقدنا. dare كيف تجرؤ على أن تنتقدنا. I didn't think how many victims there are. لا أتجرأ في التفكير عن عدد الضحايا هناك. victims يعني ضحايا. نيجي بقى ل dare to. أنا هنا dare استخدمتها dare to بقى لازم يبقى معاها فعل مساعد. تمام. هنا بقى do you dare to tell him what happened to his bike. هل تجرؤ وأن تخبره بما حدث لدراجته. أنا استخدمت فعل مساعد مع dare to. don't you dare to interrupt me. ألا يجرؤ عليك أن تقاطعني. interrupt يعني يقاطع شخص في الكلام. متساويين في المعنى بس في القواعد لها كل واحدة ولها قاعدة. تمام. dare to بعملها كأنها فعل عادي. أوكي. و dare to غير need و need to في المعنى طبعا. لا أنا قصدي استخدام أو في الشكل إيه القواعد بتاعها، مش قصدي في المعنى بالنسبة لدير ودور تو. أنا قصدي إنها ممكن نعملها كفعل أساسي بالنسبة لدير تو ودير بس كمودلز زي need و need to. مش قصدي في المعنى، أنا قصدي في التعامل معها. note that when there is used as main verb the to before the infinitive is often omitted. تمام. لما بنستخدمها بقى كفعل أساسي ممكن نشيل to. تمام. ممكن نشيله وممكن نخليه. here ممكن أقول to talk أو ممكن أقول نشيل بقى to. أجيب الفعل في المصدر من غير to. I would never dare to talk أو I would never dare talk to my boss the way he does to his. بنفس الطريقة اللي هو إيه بيعملها بيها. حرف الجر to أنا أقصد إيه؟ حرف الجر to غالبا ممكن أشيله وممكن أخليه لما بتبقى فعل أساسي. أوكي. في الغالب بإيه يعني مش دايما بنشيله وابليه. أوكي. دير تو أو دير بيجي بعدهم إيه المصدر. بالنسبة لذاته اللي هي أنا أقصد ذاته يعني التو حرف الجر ذا تو اللي هو حرف الجر تو. أوكي يا جماعة. ذا تو أنا هنا جبت ذا معناها حرف الجر تو اللي هي تو ديت. أوكي يا جماعة. بعد كده عبارات تعبر عن التناقض. بعدها contrast clause.
عبارات تعبر عن التناقض. تمام. The auxiliary may is used to express contrast. استخدمها برضه عشان تعبر عن التناقض، بيبقى بعدها عبارة تناقض، حاجة إيه متناقضة. You may be right. ممكن يكون عندك حق but ولكن that's no excuse for shouting like this. ممكن يكون عندك حق، غير مسموح بأن تصرخ بهذه الطريقة. although you are right، بالرغم ان انت عندك ايه حق. يبقى في تناقض هنا، في ايه تناقض. try as somebody may. present reference. هنا بتعبر عن ايه present reference. تمام. لو حد عمل حاجة هنا دي بتعبر عن present. and try as somebody might. ولو شخص ايه might واستخدمت might بقى دي بتعبر عن past reference means however hard try. بالرغم من ان انا ايه حاولت، او بالرغم ان انا ايه بحاول. يبقى try as somebody may ده هنا present بالرغم ان انا بحاول. اما بقى try as somebody might بالرغم ان انا حاولت. تركيبة هنا في الماضي بيبقى معناها however hard I tried بالرغم ان انا بحاول، او however hard I tried بالرغم ان انا ايه حاولت. زي ايه try as she might بالرغم انها حاولت. she couldn't pass her driving test. تمام. لم تستطيع أن تجتاز اختبار القيادة even for the second time حتى المرة الثانية. دي معناها إيه؟ although she tried hard بالرغم من إنها حاولت بجد. أوكي. يبقى تركيبة try as somebody may دي معناها however أو although he tries. لما بتبقى might بقى تبقى although he tried في الماضي. ماشي يا جماعة. بقى المودلز and adverbs. الأفعال الناقصة والظروف بيجي بعدها ظروف. Adverbs often used with modals in both present and past. بستخدم المودلز في المضارع والماضي past time. ايه هي بقى are will really حقا obviously بوضوح surely تأكيد. المودلز زي ايه مثال I might will decide to come. ربما قررت حقا أنني إيه آتي. She obviously must have left. من الواضح أنها لابد أنها غادرت. من الواضح أنها غادرت. Surely you can't have said that to her. بالتأكيد لا يمكنك أن تقول ذلك لها. بالتأكيد لم تستطيع أن تخبرها بذلك، ولا يمكن أنك قلت لها ذلك. I couldn't really have managed without you. بالفعل لن أتمكن من الإدارة بدونك. بتزود المعنى بقى. I might just take a cup of I might just ممكن دلوقتي آخد فنجان قهوة. من الممكن الآن أن آخذ فنجان قهوة. تمام يا جماعة. بتجيلي بقى الظروف هنا مع المودلز بتأكد أو بتوضح.
دي معناها بقى إيه؟ describes توصف ايه the only thing الشيء الوحيد left to do اللي احنا سيبنا عشان نعمله. something the speaker is not very enthusiastic about. بينفع تيجي في الأول. الادفيربس اللي كنا بنقول فيها المرة اللي فاتت أو السلايد اللي فات ينفع تيجي في الأول. هنا بقى might أو may as well دي معناها إن something the speakers الحاجة اللي المتحدث is not very enthusiastic مش متحمس جدا ليها. enthusiastic يعني متحمس. enthusiastic. Mary and Jake are not coming. ماري وجاك لم يأتوا. So we may as well eat the food ourselves. يمكننا أيضا أن نأكل الطعام بأنفسنا أو إحنا بس. تمام. You may as well have gone home. كان من الممكن أيضا أن يذهب إلى البيت. يبقى في حاجة شخص ما عملهاش أو حاجة ما كانش متحمس ليها. تمام يا جماعة. بستخدم might as well حاجة شخص ما غير متحمس ليه. shall for determination. shall بستخدمها بقى للdetermination تصميم أو عزم أو إصرار. مصمم أو عازم أو مصر إن أنا أعمل حاجة دي. with all persons مع كل بقى الأشخاص. shall can be used to emphasize something. shall ديت ممكن أن تستخدم لتؤكد شيء ما which the speaker feels certain اللي المتحدث بقى بيعمل بيكون متأكد إن هي happen تحصل or wants to happen أو عايزها تحصل. حاجة متأكد إن هي تتم أو حاجة أنا عايزها تبقى تتم. I shall definitely give up smoking this year. أنا بالتأكيد أقلع عن التدخين هذا العام. مصر بقى في إصرار هنا. في إصرار أو عزيمة إن يعمل الحاجة ديت. I shall definitely give up smoking this year. We shall win. نتغلب. تمام. يبقى هنا في إصرار وعزيمة. لما أكون مصر إن أنا أعمل حاجة بقول shall والفعل في المصدر. زي ما بقول we shall go now. لازم نمشي دلوقتي. أنا مصر على الحاجة ديت. نيجي بقى should والperfect infinitive. should معاها المصدر التام perfect infinitive. دي بستخدمها for politeness للأدب لما أجي أتكلم بأدب. okay. The aspect expressing completion. هو احنا خلاص فاضل سلايد ونخلص يعني ده واللي بعده. هو خلاص قربنا نخلص كده المودلز. اوكي تمام. فبستخدم الشادو. هنا الاسبكت بيعبر عن الاتمام بس هي مع المصدر بقى بستخدمها polite expression of thanks on receiving a gift. لما اجي بقى اخد هدية or favor او لو حد يدي لي مصلحة او حاجة حلوة favor شيء مفضل. لما اقول مثلا I have bought some wine. واحد بيقول انا اشتريت بعض الخمور. wine يعني خمر. Oh you really shouldn't have bought. تمام. هنا طبعا الأدب بقول له الحاجة دي ما كانش لازم تعملها بس بطريقة مؤدبة. موديل في الجرامر معناها أفعال ناقصة
model MODAL. أما كلمة نموذج موديل بالإي MODEL. في فرق بين الاتنين يا جماعة. موديل MODEL دي نموذج، أما الأفعال الناقصة اسمها مودال MODAL. بالظبط كده. should وبعد كده verb of opinion. should verbs of opinion فعل من أفعال الرأي اللي هو بيبقى فعل think أعتقد. verb of thinking with should are used to make an opinion less direct. دي بعملها بقى بستخدمها لما أجي أعمل رأي بس بطريقة غير مباشرة. بقول رأيي بطريقة إيه؟ غير مباشرة. زي مثلا إيه؟ I should think that the black one would go with. أنا بقول إنه واجب من رأيي، مجرد رأيي يعني، واجب إن أنا أقول رأيي that the black one إن السودا ديت would go well with ستتماشى مع the color of your hair لون إيه شعرك. مجرد رأيي بس بطريقة غير مباشرة. أنا بقول كده إن أنا أعتقد إن أنا إيه أو الرأي في الحاجة ديت. أوكي يا جماعة، رأي بطريقة إيه غير مباشرة. كده يعتبر خلصنا المودلز. في بعض الأسئلة هنا، دي أسئلة يعني أسئلة عامة في الجرامر. What is the form of the following sentences؟ ما هو شكل الجمل التالية؟ He must go home. لابد أنه إيه؟ ذهب إلى المنزل. He had to go home. He must have gone home. لا، عايزين نعرف بقى إيه الأشكال. الأولى تأكيد، التانية اضطراد في الماضي، التالتة شيء مؤكد في الماضي. السؤال الثاني and the same model both clause of the following second conditionals. ده بقى الموديل بيظهر if I could swim I could be a sailor. هنا بقى تعبير عن إمكانية افتراضية في الماضي. بقول لو كنت أقدر أعوم ممكن أبقى بحار. هنا افتراض، هنا إمكانية. تمام. does the sentences هل الجملة if he was hungry he would go to the nearest takeaway express present or past time. الجملة دي بقى تعبر عن ايه؟ هنا past، هنا التعبير عن past. تمام. how many opposites of can't can you think of؟ how many opposites متناقضات أو المتضادات ل can't can you think of اللي تقدر تفتكرها. couldn't بالظبط، و may not، shouldn't. تمام. و mustn't، كل الحاجات اللي هي بتساويها أو عكسها. What's the difference among two sentences؟ إيه الفرق بين الجملتين ديت؟ I didn't need to include a CV in my application و I needn't have include a CV in my application. إيه الفرق بين دي؟ didn't need to الأول، didn't need to الأولى أنا مش محتاج، أنا مش محتاج. الثانية مش ملزم بقى، الثانية أنا مش ملزم. الأولى need to هنا فعل أساسي، الثانية modals needn't modals. تمام. What could this sentence mean؟ ماذا تعني هذه الجملة؟ He might have died. He might have died. ممكن أن يكون إيه قد مات. هنا يبقى إيه احتمال بالظبط، احتمال في الماضي. What is the difference between possibility and certainty and uncertainty؟ الفرق بين الإمكانية والتأكيد وعدم التأكيد. الإمكانية something that I can do، something that I can do حاجة أقدر أعملها، حاجة ممكنة في إمكاني. certainty بقى التأكيد، الحاجة دي متأكدين منها،
والuncertainty حاجة مش متأكدين إنها تمت أو بتتم. Can we use a perfect infinitive after the auxiliary expressing past time؟ نقدر نستخدم البيرفكت المصدر التام. السلام عليكم ورحمة الله. معلش يا جماعة الصوت النت فصل. دي إن شاء الله كده آخر محاضرة لنا في المودلز. في أي استفسار؟ أوكي. معلش، طب أستاذنكم نتقابل إن شاء الله بكرة 11 في محاضرة الترجمة. الفرق بين مي ومايت. مي احتمال، مايت بتبقى احتمال ضعيف. تمام يا جماعة، ربنا يبارك فيكم جميعا يا رب. بكرة المحاضرة الترجمة الساعة 11 إن شاء الله. محاضرة الترجمة بكرة بتوقيت مصر. لا، المحاضرات مش يومية، المحاضرات عندنا السبت الساعة 10. أوكي. والتلات والأربع برضه الساعة 10. يوم الخميس الساعة 11. أوكي يا جماعة. أستأذنكم بقى تصبحوا على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ونتقابل بكرة إن شاء الله.